Est-ce que ال retour تاع الروج اليوم هو اللي قلب الدنيا الكل، والا الكره نصفت اليوم من نادي صفاقسي par rapport لل match اللي فات؟ والله مشينا يعني اليوم جبت الماتش الاولاد زاد. Les deux buts انت à l'origine. صحيح، واحد يعني مادام موجود في الجمعية يعاون اصحابي كما يلزم. يمكن الغلطة نتاعنا في الماتش اللي فات كنا ناقصين شوية concentration بعد البونتو اللي ماركيناه. اليوم كنا واقعيين، ما جازفناش، شدينا ال bloc بالقدا التالي. قلنا كان يعني l'objectif الاولاني ما نقبلوش nul، وكان جاب بونتو اخر مرحبا، الحمد لله وفقنا ربي. قول لي، ال demi-finale نهار السبت الجاي contre القروان. القروان جمعية تعبتكم شوية سنة. صحيح، قروان يعني عملت معنا ماتش كبير يعني في قروان ب les jeunes نتاعهم وربحونا. Partie قويه، partie coupe هذايا 90 دقيقه، ما فما حد اقوى من حد. يمكن كان جات championnat نحكيو، mais coupe هذايا 90 دقيقة فيها كل شيء، وان شاء الله يعني ناويين باش نعملوا حاجة باهيه ان شاء الله ربي يوفقنا. فخري، قل لي، ظهر لي المطر اليوم والطقس حسسنا وكنا في البرازيل، معناها ما خلاناش بعد برشا. والله يا سخانه ومطر. غدرتنا اليوم، صحيح غدرتنا اليوم المطر. شوية جوارات في sur terrain. Bien sûr، bien sûr، توا يعني fin saison الناس كل تعرف هذايا يعني، ومع السخانه هذايا bien sûr. باش احنا كي نبدا واحد من برا يقولوا فرشكتهم المطر، هما في l'adhérence تاع الصبابط. Bien sûr، bien sûr، قلقتنا برشا les deux équipes. كهو هذا fin saison لازمنا نتعاملوا معاه بالقدا، وان شاء الله ربي معنا. عايشك فخري.